السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي يكون ان شاء الله هو فيديو مكمل الفيديو السابق اللي كنا هضرنا فيه على موضوع السياتيك. هضرنا على شنو هو السياتيك، التعريف ديالو، هضرنا على الانزلاق الغضروفي او ليغني ديسكال، هضرنا على الاسباب ديالو، هضرنا على العلاج، هضرنا على كيفيه الوقايه من هذا المرض هذا، وهضرنا ايضا على العلاج بالادويه، وهضرنا على كيفيه التعايش مع هذا المرض. الناس اللي عندهم هذا المرض هذا شنو الاشياء اللي ما خصهمش يديروها باش ما ينوضوش عليهم الحريق. وهضرنا ايضا على حركات اللي تقدروا ديروها في البيت او دي بوزيسيون، الوضعيات اللي تقدروا ديروها من هكا يشدكم الحريق على غفله في الدار. دابا ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنهضروا على العلاج بالترويض الطبي، شنو كيقدر يدير لكم المروض في العياده الطبيه، والدور ديال الترويض الطبي في العلاج لعلاج هذا المرض هذا، وايضا الاشياء اللي تقدروا او الحركات اللي تقدروا ديروها نتوما بوحدكم في البيت. الوغ الطبيب فاش كتمشيو عنده في الاول تعطيكم لي راديوغرافي، وهذا تعطيكم جميع لي زيكزامان لي غام سكانير وهذا، ومن بعد كيعطيكم الادويه. بطبيعه الحال تعطيكم لي زونتي انفلاماتوار، تعطيكم لي زونتالجيك، وكيقول لكم غالبا ما كتسناو شويه واحد المده حتى كيقرب هكا يمشي الحريق، ومن بعد كيبدا هكا تعطيكم حصص ديال الترويض الطبي. هاد الحصه ديال الترويض الطبي غالبا ما تعطيكم من 15 حصه حتى ل 20 حصه، لان كيطول شويه في الحصص، حصص شويه طوال، لانه الترويض الطبي كيحتاج هكا الوقت وحركات كثيره باش هكا نوصلوا للنتيجه اللي هي مزيانه. بالنسبه لهاد 15 و 20 حصه بطبيعه الحال ملي كتساليوها كتمشيو تترجعوا على الطبيب ديالكم، وعلى حسب الحاله ديالكم كيشوف واش يزيدكم حصص اخرين ولا صافي يحبس لكم الترويض. غالبا ما كتكون 3 مرات في الاسبوع، كاين اللي كيمشي يوميا في الحصص الاولى هكا باش يحيد الحريق بسرعه. اولا اذا الدور ديال الترويض الطبي، اولا خصكم تعرفوا ان الترويض الطبي مثلا الا كانت عندكم ليغني ديسكال او الانزلاق الغضروفي، راه الترويض الطبي يقدر انهم يعالج لكم السبب، يعني ولكن كيلعب واحد الدور مهم بزاف في انه تحيد لكم الالام الا كانوا الحريق. تيجن كيحاول انا نعلمكم بزاف الاشياء هكا باش تجنبوا الالام وما يجيكمش الحريق هكا في البيت او في العمل مثلا. كيدير لي تيغمون ديال لي موسكل، يعني كيجبد العضلات، و ايضا تيدير لا ليبراسيون ديال لي ريتراكسيون. مثلا الميسكل الا كان مزير بلي تيغمون بالجبد كيحاول انه يرخف هذوك العضلات، بالماساج كيحاول انه يحيد هذوك لي كونتراكتور، ولا الميسكل ملي كيكون معقد في شي بلاصه بالماساج كيحل هذوك لي كونتراكتور. وكيدير مجموعه ديال الحركات ديال لاسوبليسمون ديال لو دو، الموبيليزاسيون ديال لا كولون فيرتيبرال، يعني حركات باش تحرك لكم العمود الفقري ما يبقاش مزير. وفي الاخير كيدير لكم واحد الحركات لتقويه العضلات باش العضلات ديال الظهر تقوى، وتقدروا انكم تحميو راسكم من لي كريز ديال السياتيك، يعني ما تجيكمش ان كريز، ازمه هكا ديال الحريق ما تجيكمش الا كانوا العضلات ديالكم متقوين بما فيه الكفايه. وتقدروا مع الوقت هكا ما تبقاوش نهائيا تحسوا من بالالام وهذا، وتبراو بشكل نهائي من هذا المرض هذا. دابا ان شاء الله غادي نهضروا على فاش كتمشيو للعياده ديال المروض الطبي شنو كيدير لكم. كيبدا لكم لي بيلون، كيشوف واش كاين شي عويجاج، يعني واش كاينه سكوليوز، واش الظهر مايل على جنب، واش كاينه اون سيفوز، يعني واش ظهركم هكا خارج مقواس، واش كاينه اون ايبرلوردوز مثلا في حاله المشكله عندكم في اسفل الظهر، واش هذاك الخويه هكا اللي عندنا في الظهر كثيره بزاف. من بعد كيدير لكم لو بيلون ديال لا دولور. هذا لو بيلون ارتيكولير اي لو بيلون مورفولوجيك في نفس الوقت، حيت كيشوف لكم كيف ما قلت لكم لا مورفولوجي واش الظهر مقوس وهذا، وارتيكولير يعني تيشوف لكم ايضا واش كاين شي غادور، يعني واش الظهر ديالكم مشكرف. كيدير لكم بيلون ديال لا دولور، كيشوف لكم الحريق. كيف ما خاصكم تعرفوا تفهموا ان الحريق راه هي واحد الحاجه في الصراحه اللي هي مزيانه، حيت هو نورمالمون واحد السينيال دالارم، يعني بحال واحد السينيال، بحال لا دولور كتقول لكم راه كاين شي مشكل، يعني كتعلمكم انه كاين شي مشكل. والمروض كيشوف لكم ايضا لا لوكاليزاسيون ديال لا دولور، فين كاين الحريق بالضبط، واش في اسفل الظهر، واش الحريق تيهبط الرجل، واش كاين في لي فيس، كاين في لاكويس. راه دي فوا ما تيكونش لا في الظهر لا فيس لا لاكويس، يعني لا في الفخذ لا فوالو،
تيكون غير في اسفل الرجل. يعني هو تيشوف لكم الحريق بالضبط فين كاين باش يعالجو. كيدير لكم لو بيلون مسكولير، كيشوف لكم واش كاين ضعف على مستوى العضلات ديال البطن لي زابدومينو، وايضا واش كاينه شي فيبليس هكا في العضلات ديال الظهر اولا في العضلات ديال الرجل. كيدير لكم لي بالباسيون، يعني كيقلب على هذوك لي كونتراكتور ولا لي كرومب. بالنسبه غنشرح لكم دابا الفرق ما بين كونتراكتور ولا كرومب. شنو هي كونتراكتور؟ كونتراكتور هي انكم ملي كتقيسوا العضله ديالكم كتلقاوها مكوره بحال فيها شي كره هكا مجموعه. هاد الكره شنو هي كاينه واحد، هي اون كونتراكسيون مسكولير ديال واحد المجموعه ديال لي فيبر. يعني العضله عندنا هكا فيها لي فيبر، واحد البلاصه في هذوك لي فيبر كتجمع وكتصير هكا وكتعطي الحرق، كتعطي الحرق بزاف، ودي فوا كتانفلاما يعني كيحصل فيها واحد الالتهاب وكتعطي الحرق بزاف. باش كتعالجوا هاد لي كونترا هاد لي كونتراكتور هادو كيتعالجوا بلو روبو يعني بالراحه، بالماساج يعني كنديروا لهم لو ماساج باش كينحلوهم، بلي زيتيرمون، ولكن لي زيتيرمون دو يعني كنحاولوا ان حنا نجبدوا غير بشويه هكا باش من نوضوش هكا الحريق. في الادويه كيقدر الطبيب ملي كيلقى عندكم هاد لي كونتراكتور كثار كيعطيكم لي ميو ريلاكسون وتعطيكم لي زونتالجيك، يعني الادويه اللي كترخي العضلات، وتعطيكم الادويه ديال الحريق. ايضا كاينين لي كرومب. شنو هما هاد لي كرومب؟ هاد لي كرومب هما فحال لي كونتراكتور ولكن طومبورير، يعني مره هكا ملي كدوروا مثلا عندكم شي مشكل في الظهر، الا هزيتوا شي حاجه ثقيله تتحسوا براسكم تشديتوا من ظهركم وتجمع وتزير، ولكن غير طومبورير، غير واحد المده هكا وكترخف. لي كونتراكتور لا، كيطولوا شي شويه في الوقت، يعني هذا كتلقاو دائما عندكم واحد البلاصه هكا في الظهر مشدوده ومزيره. هاد لي كونتراكتور كيقدروا يجيو كيكونوا بزاف في العنق جهه لي ترابيز، كيكونوا في اسفل الظهر، تقدروا يكونوا حتى في لي فيس بالنسبه للسياتيك، يقدروا يكونوا في لا كويس يعني في الفخذ، يقدروا يكونوا في المولي، فريمون تعطيو الحرق بزاف. والعلاج ديالهم الرئيسي هو المساج، لان المساج هو اللي تيحلهم وتيحاول انه يحيد هذاك المشكل. نهضروا دابا دابا هضرنا على لي بيلون، يعني على لي زيكزامان اللي كيدير لكم هكا الطبيب، دابا المروض. دابا غنهضروا على الاشياء اللي تخدم بها. كاينه لافراوج هي اللي شرحت لكم في الفيديو ديال الم العنق، هي هذيك البوله الحمراء. هاد اللانفراغوج شنو كدير؟ كتعطينا واحد السخونيه، هو علاج بالحراره. كتحسن لنا الدوره الدمويه وكتحيد لنا الالم، يعني كتحيد لنا الحرق هكا اللي في الظهر. وهاد الانفراغوج غالبا المروض في حاله السياتيك راه كيديرها لكم على مستوى اسفل الظهر، كيديرها لك شويه كيهبط لكم هكا لي فيس، شويه كيهبط لكم لا كويس، شويه كيهبط لكم المولي، يعني كيخدم لكم الرجل كامله والظهر باش هكا كيوجد الاعضاء هكا كيوجد المساج. من بعد كيف ما قلت لكم تيدير لكم ان مساج، يعني هذا المساج هذا في الاول راه تيخدم معكم غير بشويه، كيدير لكم واحد المساج اللي هو سوبرفيسيال غير بشويه غير من الفوق باش هكا الا كان الحرق كتير، ولكن ملي كيبدا الحرق هكا كيخفاف كيبدا يدير لكم دي بريسيون، يعني كيبدا يخدم بلو بروفونديمون، يعني كيدير واحد المساج اللي هو عميق باش يحل هذوك لي كونتراكسيون، يحل هذوك العقد هكا اللي كاينين في العضلات. بالنسبه لدوك لي كونتراكسيون، الناس اللي كيديروا الترويض ديال الظهر ديال السياتيك وتقول لكم جبد علينا الحرق، الوغ ماشي الترويض اللي جبد لكم الحرق، ولكن يقدر يكون في الاول متعب، يعني الا بديتوا الحركات تقدروا في الاول تحسوا بواحد التعب، وايضا تقدروا تحسوا بواحد الحرق على مستوى هذوك لي كونتراكتور. ملي تيكونوا هذاك العقد في الميسكل، المروض كيبدا يخدمهم، كيبدا يحلهم، فغير مع داك الضغط هكا على هذيك لي كونتراكتور وهذا كيقدر يعطي شويه الحرق. كنصح الناس ان من اللي مورا الحصه ديال الترويض الطبي ويحسوا بواحد شويه الالام هكا في العضلات، ولا العضلات ديالهم كيعقروهم، ولا بحال يلعبوا الرياضه، ياخذوا غير دوليبران، راه غادي تحيد لهم المشكل. ايضا كاينه لي زاباراي ديال هذا، كاينه الالكتروديرابي غالبا تخدموا بالكورون تنس. هاد لاباراي هذه هي هذوك لي بلاك هكا اللي كيداروا ديال الضو، كيداروا على البلايص اللي فيهم الالام، باش كنحيدوا الالام، ونقدروا نديروهم حتى على هاد لي كونتراكتور. هاد الميس كيكون معقد
هذيك لاباراي هكا كتحل لينا هادوك لي كونتراكتور، كتحيد منهم الالتهاب والحرق. وفي الاخير يقدر المروض يستعملها في الحصص الاخيره باش يدير هكا لو رونفورسمون، سواء ديال العضلات ديال الظهر، تقويه العضلات الظهر، او حتى تقويه عضلات البطن. هاد لي كاينين ايضا لي زولتراسون. هاد لي زولتراسون هي ديك لاباراي اللي كتكون هكا وكيدار فيها واحد لو جيل، كيبدا المروض هكا يخدمها لكم. دي فوا من كاينين شي وحدين فريمون ملي كتوصل هذيك لي زولتراسون للبلاصه اللي فيها الحرق كتحس بواحد الالام، وتقدر هاد الالم تستمر شي شويه. كيف ما قلت لكم تاخذوا غير دوريبرام الحصه غتحل لكم هذا المشكل. هي راه ماشي ديك الاله، بزاف الناس يقول لك ما ديروش لي التراسون، هذيك الاله كدير حرق، ما كديرش مش هي، راه هي اللي كتحيد الحرق. خاصكم غير تصبروا لها في الاول، لان الا كانت الموجات عاليه او لا هذا كتقدر شويه تحسوا بالبلاصه اللي ضراكم، ومع كتماسا غتقدروا تحسوا بشويه ديال الالم اللي هي خفيفه ماشي كثيره. الوغ بالنسبه لي التراسون كنديروها على لي ميسكل اي لي طوندون، يعني على العضلات وعلى العصب اللي لاصقه فيه هكا العضله. كن هاد لي زولتراسون كتخدم بلي فيبراسيون بواحد الموجات. هاد الموجات كدير لنا دي ميكرو ماساج، يعني كدير لنا واحد المساج خفيف ديال هادوك لي كونتراكتور ديال داك الميسكل اللي معقد باش هكا كتحلو. وكدير لنا ايضا لي في ديال لا شالور مع هذاك الحركات هكا كدير لنا ايضا الحراره. نسيت ما قلتش لكم بالنسبه للالكتروثيرابي ولا هذيك لاباري اللي قلت لكم فيها لي بلاك ديال الضوء، كنقدروا نخدموا فيها اليونيزاسيون. اليونيزاسيون هي واحد الحاجه مزيانه بزاف، ان حنا هذوك لي بلاك هكا ديال الضوء كنديروا فيهم واحد لابوماد وكنحطوه على البلاصه اللي فيها الالام، وكتبدا هكا هذوك لي بوماد هذوك المواد اللي في البوماد كيبداو يدخلوا عميقا هكا في العضله وكيحيدوا لنا الحرق. ملي كيدير لكم المروض هادشي كامل، غالبا 3 الحصص الاولين او 4 الحصص الاولين، يعني على حسب الحرق الدوغري ديال لا دولور، على حسب الدرجه ديال الالم. دوك الحصص الاولى المروض ما كيديرش لكم نهائيا الحركات، كيكتفي غير بهاد الالات والمساج باش هكا كيحيد الحرق، حيت ما يمكنش غنديروا الحركات والحرق كاين. من بعد كيبدا لكم في الحركات. شكرا على المتابعه، والى فيديو قادم ان شاء الله.